السياسي. لكن في حد على السوشيال ميديا لقط لقطه كده حلوه قوي عجباني، نازل البوست كده. اللقطه دي مهمه جدا. الاستاذه رشا شكر، والله انا بشكرها جدا على اللقطه العظيمه دي. هي منزله صوره بتعتذر اولا عن قله الجوده فيها، بس الصوره دي متاخده من التلفزيون. بتقول يعني هي بتبص على التلفزيون لقت مراسم بتاعه وصول رئيس الوزراء المصري الى بغداد، واللي لفت انتباهها هي الطياره اللي كان نازل منها رئيس الوزراء المصري. في العادي الناقل الرسمي للمسؤولين والسياسيين هي الشركه الوطنيه المصريه اللي هي شركه مصر للطيران. ممكن تقولي بس هو نازل من اير كايرو، وهنا بقى حاجه عظيمه جدا. مصر للطيران هي الناقل الرسمي، هي الشركه الوطنيه الرسميه، تابعه ليها اير كايرو. هات لي الصوره. تابعه ليها اير كايرو، بس في هنا ميزه حلوه الاستاذه رشا لقطتها الحقيقه، ان اير كايرو هي الشركه التابعه لمصر للطيران اللي هو الطيران منخفض التكاليف. فدي صوره حلوه جدا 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 جدا، انه رئيس الوزراء بيسافر على الشركه الوطنيه الرسميه، ده طبيعي، لكن يشارك على الطيران منخفض التكاليف. فكأن رئيس الوزراء لما كان بيتكلم عن ترشيد الاستهلاك والنفقات هو كمان بيطبقه في قلب الحكومه. فدي كانت لقطه مهمه جدا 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 جدا.